طبعا عن لسان اخوتها يقولوا لي والله يا ملا هي الام وهي الاخت وهي الاخ وهي كل شيء بالبيت، حنونة طيبة خادمة الحسين. لكن نقرأ عن لسان اخوتها وكذلك يشاركني الاخ قاطع المياه. خويا بجيت وما وفن دمعات العيون، أنا بجيت وما وفن دمعات العيون. أختي خويا اختي بالمقبرة، اختي تندفن بالمقبرة شلون اختي تندفن بالمقبرة شلون. يما يا خويا ساعة وياك اريد خويا تنعاد، هضيم العمر جوا الرمل مدفون. الاخت عزيزة الاخت طيبة خويا حج رعد يقول اخويا كلمتك بعدها تار سلبيات تار سلبية. خويا مؤيد خويا الجمع لك شديت يا خويا. انا كلمتك بعدها انتار سلبيات، لو تدرين للجمع لك شدي. خويا اطب حضرة علي وابجي لجسمين، ومرا على المقابر هيج ضليت، امرا على المقابر هيج ضليت. تالي وتالي خويا تالي وتالي يصعب خويا الفراق الفراق. محمد اخوها يقول حضنت ثيابك وبهداي وليت طرت حضني وريد مشابك اعزاز. برد حضني وريد مشابك اعزاز. على وسادت يما على وسادت منامج خويا لولي، ما ترجع بعد عشرتنا هيهات هيهات. يا موت الماخذك ياخذني يا ريت، يا موت الماخذك ياخذني يا ريت. ابنك يقول يما يا شمعة حياته، ويا ضوى البيت احل شوفتك يا يمك الحين. الموت عد عيون ويشوف، الماخذهم يعاين على وراهم، الماخذهم يعاين على وراهم. نكسر خاطره ويعوف العزاز، ولو عنده قلب جا رجعاهم. كون عد عيون ويشوف، بويا الماخذهم يعاين على وراهم. نكسر خاطره اقصد الموت، نكسر خاطره ويعوف الاعزاز. لو عده قلب جا رجعاز.
لأن ما عنده صاحب لا لخوامان، ولا فكر بهلهم من خذاهم، ما فكر بهلهم من خذاهم. الموت لا عنده مشاعر لا تقاليد، ظلمة بالتراب وضيعاهم، ضمهم بالتراب وضيعاهم. الموت لا عنده عمام ولا لرداد، الخذاهم كون يعرف مستواهم، الخذاهم كون يعرف مستواهم. إذا قلبه حجر وياه شيفيد، مخلي اخوانهم تبكي بقفاهم، تبكي بقفاهم. النجف مركز فراق وداعي الحنان، اش كثر ضمت لي وادي ام سراهم، اش كثر ضمت لي وادي مو سراهم. خذت وين الذي نحتازه بالضيج، بعد وياه ما ترهم ما يصلح تراهم. خبيث وما يعرف الشيب والشاب، ما عاين صورهم من خذاهم. لو يعلم ابن ادم بموته، جا خلى روحه بصف اخوته. فدوى روح لك. لو يعلم ابن ادم بموته، جا خلى روحه بصف اخوته. يظل عالي ما ينخفض صوته، والعافهم بلوى بلوته. وما لقنيك، وما لقنيك سيرا بناتك، ما لقنيك سيرا خواتك، ما لقنيك. وشوف منيك، شوف منيك يردن يشبعن، شوف منيك. يا شمعة حياتي أنا يا شمعة حياتي، ويا ضوى البيت يا ضوى البيت، أحن الشوفتك يا يمك الحين، أحين شوفتك يا يمك الحين. اش حلات اليمه بلسانش تصيحين، انا اش حلات اليمه انا بلسانش تصيحين. يما ظل البيت عطرك باقي لليوم أنا لليوم أنا عايش ببالي صوتك باقي للحين. إيش كثر ناديت باسمك قوم وياي أنا إيش كثر خويا عميان عيني على الخوان يا ابوي. والله حق اذا ذكرنا سيد حامد، اي والله الله يكون بعونك، حقي والله حق، وهذا ابنه كذلك حيدر ابنه الله يرحمه. ايوه
الله يرحمها برحمته الواسعة. أحب شوفة أم وذيج قعدتها وسوالف الحنينة وعطر شيلته. سيد بخدمتك. الله أكبر. الله لا يطلعنا من بختك والله سيد، آسفين. يا ابويا الله يكون بعونك حجر، الله يكون بعونك حج محمد مؤيد، الله يكون بعونكم. أنا مشتاق لك يا ضوء عيوني يا أخوي. أحب شوفة أم وذيج قعدتها وسوالفها الحنينة وعطر شيلتها. أحب أخفى بحضنها واشم ريحتها. أحب شوفة أم وذيج قعدتها وسوالفها الحنينة وعطر شيلتها. أحب أخفى بحضنها واشم ريحتها الحد ما أسد بعيون صورته. أخوك يقول انشلع قلب وردتها اليوم شوفتها. أنا شوفتها بها العافية من الصبح خبزتها يا أخوي. يا